السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم بارلي فرونسي افيك عزيزة. اليوم ان شاء الله درس جديد غادي نتعرفوا فيه على لي جروب دو فيرب او مجموعات الافعال. بالنسبة للدرس ديال اليوم غادي يكون اول درس في سلسلة تعلم لا كونجيغيزون اللي غنبداها معكم ان شاء الله من الصفر. بطبيعة الحال مراعاة لواحد الفئة اللي كتشكل لها لا كونجيغيزون واحد المشكل كبير وواحد العائق لتعلم اللغة الفرنسية. الوغ اذا قبل ما نبدا ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس والاعجاب الى عجبكم لا فيديو. بطبيعة الحال قبل ما نبدا الدرس فقط عندي واحد التوضيح اللي بطبيعه الحال بزاف الناس غادي يقول لك علاش انا غادي نضيع وقتي ونعرف هاد لا كلاسيفيكاسيون دي فيرب او هاد لي جروب دو فيرب. انا باغي نعرف جوست لا كونجيغيزون، يعني ما كاينلاش. ايكوتي بيان باش تعرف بان هاد لي جروب دو فيرب غادي يسهلوا عليك المساله تعلم لا كونجيغيزون تقريبا لواحد 50%. بزاف الناس عندهم قاعدة ديال لي جروب دو فيربس، هي ان لو بروميير جروب سو تيرمين بار او ار، لو دوزيام اي ار، لو تروازيام ار او اي او اي ار. و بيان سور هاد القاعدة ما نقولكش خاطئة ولكن ما كاملاش، داكوغ؟ لذلك تبع معايا مزيان. اذا connaître le groupe d'un verbe permet de savoir comment le verbe se conjugue. اذا الا عرفتي لو جروب دان فيرب غادي تعرف كيفاش الفعل غيتصرف. Tous les verbes du premier groupe se conjuguent de la même façon. جميع الافعال ديال المجموعه الاولى كيتصرفوا بنفس الطريقه. انا هنا عطيتكم واحد ليكزامبل اللي هو لو فيرب ايمي بمعنى احب مصرف في لو بريزون. كيف كتشوفوا بالنسبه لا تيرمينيزون اللي كاتبها انا اون روج او اش او ان اس او زد او ان تي كتكون لا ميم، يعني ما كتبدلش نهائيا. Tous les verbes du deuxième groupe se conjuguent de la même façon. جميع الأفعال ديال المجموعة الثانية كتصرف بلا même façon، يعني بنفس الطريقة. Écoutez bien, regardez bien. IS, IS, IT, I2S ONS, I2S EZ, I2S ENT. يعني نفس القاعدة. أي فعل se termine par IR و bien sûr يكون كينتمي لو deuxième groupe كيتصرف بنفس الطريقة. Les verbes du troisième groupe ne se conjuguent pas tous de la même façon، يعني الأفعال المجموعة الثالثة ما كيتصرفوش نهائيا بنفس الطريقة، لأن الأفعال ديال المجموعة الثالثة ce sont des verbes irréguliers، يعني أفعال qui se caractérisent par des radicaux variables، يعني كيكون لو راديكال ديالها كيتبدل. داكشي علاش ما عندهاش قاعدة تامة والأساس فيها هو الحفظ. لذلك écoutez bien، ندخلوا للدرس بالنسبه لا كونجيغيزون. دابا ان شاء الله الحصه الجايه غنبدا معكم لو بريزون وحنا غاديين حتى نكملوا ان شاء الله لا كونجيغيزون كامله. بالنسبه للدرس ديال اليوم كيف قلت لكم لي جروب دو فيرب، تبعوا معايا. Le premier groupe, نبداو بلو premier groupe. Les verbes du premier groupe sont les verbes dont l'infinitif se termine par ER. يعني الأفعال المجموعة الأولى هي الأفعال اللي الانفينيتيف كيتسالى ب ER، يعني لو فيرب فاش كيكون في الانفينيتيف كيكون عنده في لافان ديالو ER. تقول لي شنو هو الانفينيتيف؟ الانفينيتيف هي صيغه الفعل غير مصرف، يعني فعل مازال ما صرفناش، داكوغ؟ هنا عطي دي زيكزامبل كوم لو فيرب فيرمي، شانتي، بريباري، marcher, entrer, jouer, trouver, sauter, tomber, regarder. هنا عندي واحد l'exception، قلت لكم بأن جميع الأفعال اللي كيتسالوا ب ER ce sont des verbes du premier groupe sauf le verbe aller. Le verbe aller même s'il se termine par ER c'est un verbe du troisième groupe، يعني رغم أنه كيتسالى ب ER هذا le verbe راه c'est un verbe du troisième groupe، d'accord؟ اذا بالنسبه لو بروميير جروب قاعده واضحه، جميع الافعال اللي كتسالى ب ار هما افعال كينتميو للمجموعه الاولى ما عدا الي اللي كينتمي للمجموعه الثالثه. بالنسبه لو دوزيام جروب هنا عندي واحد القاعده ولكن انا ما غنطبقهاش معكم. علاش؟ حيتاش انا دايره بالي كنتعامل مع واحد الفئه اللي عندها مشكل في لا كونجيغيزون، يعني مازال ما كتعرفش شنو هو لو بارتيسيب بريزون. شو معايا القاعده؟ قالك الي كونستيتوي، يعني لو دوزيام جروب كونستيتوي des verbes dont l'infinitif se termine par ir et formant le participe présent en ils. يعني الافعال المجموعه الثانيه هما الافعال اللي كيتسالاو ب ir ولكن لو participe présent ديالو يكون ils. بطبيعه الحال بما ان كيف قلت لكم شي واحد يلاه بادي لا كونجيغيزون من لو ديبي ما غاديش يعرف شنو هو لو participe présent، لذلك انا حاولت نشوف لكم قاعده ما ابسط
Les verbes du deuxième groupe, ce sont des verbes dont l'infinitif se termine en IR. هما أفعال اللي كينتهيو ب IR. ولكن écoutez bien شنو هو الشرط. هاد الشرط سهل على الشرط الأول. On conjugue le verbe au présent de l'indicatif avec nous. يعني كتشد le verbe وكتصرفوا ليه في le présent. أنا غنخدم معكم إن شاء الله الحصة الجاية le présent باش تقدروا أنكم تطبقوا لي القاعدة ويجيكم سهل. غتصرف لي le verbe في le présent. Si la terminaison في le présent ou bien sûr في nous. Si la terminaison est en issant, il s'agit d'un verbe du deuxième groupe. Sinon, c'est un verbe du troisième groupe. يعني فاش تصرفوا في nous وتكون la terminaison ديالها هي issant عرف بأن هذا le verbe c'est un verbe de deuxième groupe. إلا ما كانتش la terminaison فيها issant عرف بأن داك le verbe راه le troisième groupe. حالاش regardez عندي rougir rougir فاش صرفناها في nous عندنا rougissant. بما أن le verbe في nous عنده i 2h-on-n-s إذا هذا le verbe اللي هو rougir c'est un verbe de deuxième groupe. عندي هنا regardez c'est le verbe courir. Nous courons. Nous courons إذا هنا ما عنديش issant. alors هذا le verbe هذا c'est un verbe de troisième groupe. شو معايا هنا باش تزيدوا تفهموني أكثر. أنا حاولت أنني نعطي جوج ديال الأفعال le verbe finir et le verbe dormir. هادو بجوج بهم ce sont des verbes qui se terminent par ir يعني بجوج بهم أفعال كيتسالاو ب ir. شو معايا هنايا بالنسبة le verbe finir je finis is tu finis is il ou bien elle ou bien on finit it nous finissons vous finissez ils finissent elles finissent. d'accord. إذا بما أن عندي هنايا في نو بيان سور نو فو إل غير حنا كنهضروا على نو. إلا كانت عندي في نو إيسون كنعرف بأن هاد لو فيرب سي ان فيرب دو دوزيام غروب. regardez le verbe dormir comment il se conjugue. je dors tu dors il dort nous dormons vous dormez ils dorment elles dorment. إذا بالنسبة لو premier personne de pluriel اللي هو نو ما عنديش هنايا إيسون. alors هاد le verbe c'est un verbe de troisième groupe. إذا بالنسبة للقاعدة إجمالا الأفعال اللي كيتسالاو ب IR هما أفعال كينتميو للمجموعة الثانية ولكن بشرط أننا فاش كنصرفوه في لو بريزون في نو و فو و إل كنصيبو ديك إيسون إيسي إيس. داكوغ. ما كانش ديك إيسون ما كانش ديك دوزاس كنعرفو بأن هاد لو verbe رغم أنه كيتسالا ب IR هاد لو verbe بأنه c'est un verbe de troisième groupe. Alors, pour le troisième groupe, ce groupe comprend tous les verbes qu'on ne peut pas classer dans le premier et le deuxième groupe, dont l'infinitif se termine par IR, RE et OIR. Alors, قالك بالنسبة للمجموعة الثالثة هي كتشمل جميع الأفعال اللي ما يمكن لهمش ينتميو للمجموعة الأولى وما يمكن لهمش ينتميو للمجموعة الثانية واللي غالبا كتكون لا تيرمينيزون ديالها ب IR, RE et OIR. وبطبيعة الحال بلس لو فيرب الي. اذا بما ان قلنا ما كينتميوش للمجموعه الاولى اذا هو لو فيرب الي ما كينتميوش للمجموعه الثانيه اذا هما الافعال اللي كيتسالاو ب IR وبيان سور ما عندهمش ديك القاعده ديال إيسون إيسي إيس اذا كينتميو للمجموعه الثالثه. alors هنا عطيه دي زيكزامبل كوم لو فيرب الي mentir هذا c'est un verbe qui se termine par IR mais c'est un verbe de troisième groupe. courir partir faire se termine par RE. prendre dire, croire, vendre, naître, pouvoir, vouloir, devoir. alors بالنسبة لهادو ce sont des exemples عطيت أمثلة للأفعال اللي كينتميو للمجموعة الثالثة بجميع لي تيرمينيزون الممكنة. هنا قبل ما نسالي لا فيديو بالنسبه للدرس هو هذا. قبل ما نسالي لا فيديو بغيت نعطيكم جوست لا تراديكسيون ديال هاد لي فيرب يعني ترجمه هاد الافعال كوم لو فيرب aller اللي هو ذهب mentir كذب courir ركض partir ذهب faire فعل prendre أخذ dire قال croire اعتقد vendre باع naître ولد pouvoir استطاع vouloir أراد devoir وجب.
الوغ كنتمنى ان الدرس ديال اليوم تكونوا استفدتوا منه. كنتمنى ان الدرس يعجبكم، تكونوا استفدتوا ولو القليل فقط. ما تنساوش كيف قلت لكم في بدايه الدرس، ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس وايضا الاعجاب باش تحفزوني انني نستمر معكم ان شاء الله.